نار ما لها من هي ملتهبة تراها النار. النار لا شرقية ولا غربية، النار التهبت روحي، النار عزرائيل ومكائيل وسفرايين ومنكران ونكير. وين يروح من هذا التاجر؟ حبيبي انقطع ورد سراج وجنة، جرات على الأحباب وجنة. عراق صارت دمغة مدامغة للأجنبي ما جاءتها محتدي. العراق فسد بالحسين، العراق داخل أسواقها وأنوارها، العراق كله فات. سوونا انتخابات والله، سمونا صارت الانتخابات وما كهرباء، سوونا تغذية ماكو يا ناس، هاي حكومة كاف المزيفة من مشير عبق وهي جاية. وحبك كتلنا الشوق وشوقك ذبحنا يا نبي الله، يا نبي عيسى وفرعون. لا ويحكم انتم تشربون السكارى والعرق، يعطونكم الامريكان، من امريكان ويهود وانصار. ليش هذا عراقكم بمعتبات المعتبات؟ ليش خنتوا الكعبة؟ ليش حبيب العمر؟ هو العمر قضيته بالقدارة، ماكو مكرمة من هو هذا. هو يا الرئيس. منو؟ ها؟ منو؟ من طلعت البت مكرمة، البت تجيني مكرمة، فلوس، الله يعطي التاجر شو اسمه؟ السيد الوائلي الثاني 500 15 16 ولما يتناقض. بس هيهات من الدنيا. هيهات من الدنيا، وبعدين راح يشتغلون ايران ولا ما يقدرون. لا انا اعطيها احصائيات اللي تشتغل، بس شنو يستحقون ايران؟ هم يطلبون بالاجواء الايرانيين. داخل يشرد منه يكم حضينه سلسله. هذا ما يضحكون عليه. احنا مثل صدام حسين، شوف شو اسمه، عندهم وحدات كاميرات، اذا يسمع قالوا طلع برا، قالوا لا هم مراقبين. والله صدق واحد الله ورسوله من ياخذ التاجر ابن ادم من ياخذ ينزل عليه يظل ايش يسوي؟